اخلط مسمار من القرنفل مع فنجان من زيت الزيتون وضعه في هذا المكان قبل النوم، سيجعلك بقوة 100 حصان كل ليلة حتى لو تجاوز عمرك 70 عاما. سوف تستعد شبابك، ولكن قبل أن نبدأ وفضلا وليس أمرا صلي على النبي وادعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل أو زيت الزيتون ولو لمرة واحدة، نرجو منك أن توقف الفيديو للحظة وتدعمنا بإعجاب واشتراك في القناة وتقوم بتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يعتبر القرنفل من أشهر الأعشاب الطبيعية المفيدة لصحة الإنسان، فالقرنفل يتميز بالعديد من الاستخدامات العلاجية والوقائية، وذلك بفضل محتواه العالي من العناصر الغذائية الضرورية للجسم. ولكن ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول القرنفل مع زيت الزيتون؟ سنجيبكم على هذا السؤال المهم من خلال قناة الوصفات الزوجية، مستعرضين أهم فوائد مزيج القرنفل مع زيت الزيتون وفقا لموقع الصحة العالمي. ولكن لاختصار الوقت عليك عزيزي المشاهد، سنقدم لك أولا طريقة تحضير مشروب القرنفل مع زيت الزيتون، ومن ثم سنعرض عليكم الفوائد الصحية لهذا المزيج. المكونات: كوب ماء مغلي، 2 إلى 3 حبات من القرنفل، نصف فنجان من زيت الزيتون، ملعقتين من عسل النحل. طريقة التحضير: هناك وصفتان سحريتان لتحضير هذا المزيج الخارق. الوصفة الأولى وهي أن تقوم بنقع حبات القرنفل في الماء المغلي لمدة 15 دقيقة مع التأكد من تغطية الإناء جيدا، وبعد ذلك تقوم بتصفية المزيج من حبات القرنفل وتصب المزيج في كوب تقديم مع إضافة ملعقتين من زيت الزيتون، وتحل المزيج بعسل النحل الطبيعي، ويفضل تناول المزيج دافئا. الوصفة الثانية وذلك عن طريق إضافة ملعقة من مسحوق القرنفل وصب نصف فنجان من زيت الزيتون وإضافة عسل النحل حسب الرغبة وكوب من الماء الساخن، ووضع جميع المكونات في الخلاط الكهربائي والقيام بخفقهم لمدة تتراوح بين 20 إلى 40 ثانية، وتقوم بتصفية المشروب جيدا قبل تناوله، خاصة إذا كنت تعاني من حساسية الأسنان. فوائد مزيج القرنفل مع زيت الزيتون: علاج البروستاتا. هل يمكن حقا علاج البروستاتا؟ وما هي أمراض البروستاتا؟ يعرف سرطان البروستاتا بأنه اضطراب يؤثر على الرجال مع تقدمهم في العمر، حيث يسبب سرطان البروستاتا عدم القدرة على التبول والضعف لدى الرجال والعقم بعد بلوغ سن 50، وآلام في المفاصل والعظام. وهناك القليل من العلاجات الطبيعية وتعالجها التي تقلل من تلك الأعراض، ومن أبرز هذه العلاجات هي مزيج القرنفل مع زيت الزيتون. فيقوم هذا المزيج الخارق بتعزيز الفوائد الصحية التي يحتاجها الجسم للحد من تضخم البروستاتا، وكما أنه يمكن أن يساعد تناول ملعقة من مزيج مسحوق القرنفل الممزوج بملعقتين من زيت الزيتون وملعقة عسل النحل الطبيعي في زيادة مستويات هرمون التستوستيرون. وبهذا الأمر يعد القرنفل من أقوى المنشطات الطبيعية للرجال، فهذا المزيج يعزز من الخصوبة لدى الجنسين ويزيد من تدفق الدم للأعضاء الذكورية. تنظيم السكر في الدم. أثبتت الأبحاث العلمية أن المركبات الموجودة في مزيج القرنفل وزيت الزيتون تساعد على التحكم في نسبة السكر في الدم، حيث أجريت دراسة على بعض الأشخاص المصابين بمرض السكري وتناولوا يوميا ملعقة من مزيج القرنفل مع زيت الزيتون مع كل وجبة، وتبين أنه ساعد على ضبط معدلات السكر لديهم بشكل كبير. وكشف الباحثون أن مزيج القرنفل وزيت الزيتون يعمل على تحسين وظائف الخلايا التي تنتج الأنسولين، ذلك الهرمون المسؤول عن نقل السكر من الدم إلى الخلايا. ولا بد من الالتزام باتباع نظام غذائي متوازن ونمط حياة صحي للتحكم في نسبة السكر بالدم، ولا سيما لدى مرضى السكري، وعدم الاعتماد فقط على مزيج القرنفل وزيت الزيتون أو غيره في تحقيق نتائج إيجابية. علاج أمراض الكبد. هل للقرنفل فوائد للكبد؟ وهل استخدامه لمرضى الكبد آمن أم مضر؟ يعتبر القرنفل من الأعشاب الصحية والآمنة على الكبد عند استخدامها بالقدر المحدود، فيرجع السبب إلى محتواه العالي من مادة الأوجينول التي توفر له فوائد مذهلة بفضل خصائصها المضادة للأكسدة والالتهاب، وهي تعزيز وظائف الكبد، حماية الكبد من الالتهاب والتليف، تقليل فرص الإصابة بالكبد الدهني، الوقاية من سرطان الكبد، ومع ذلك يحظر
يعتبر على مرضى الكبد الإفراط في تناول القرنفل لأنه قد يؤدي إلى تفاقم حالتهم الصحية. تنقية الجسم من السموم. يمكن الاعتماد على مزيج القرنفل مع زيت الزيتون لتنقية الجسم من السموم، فهو مزيج قلوي يساعد الجسم على تنظيف الكلى والجهاز الهضمي والكبد والغدد الليمفاوية وتقوية المناعة، فيتميز القرنفل بخصائصه المضادة للبكتيريا والفيروسات والفطريات. عند إضافة زيت الزيتون إلى القرنفل يكسبه نسبة عالية من فيتامين سي الذي يساعد على تقوية الجهاز المناعي وتعزيز قدرة الجسم على مكافحة العدوى. يمكنك استخدام هذا المزيج عن طريق نقع مسمار من القرنفل في فنجان ماء ساخن وتغطية الفنجان جيدا، وبعد 10 دقائق انزع الغطاء وأضف ملعقة من عسل النحل، ويفضل تناول فنجان واحد يوميا على الريق لمدة 7 أيام. تخفيف ألم البطن. من أبرز فوائد مزيج القرنفل مع زيت الزيتون أنه مسكن قوي لألم البطن، ولديه قدرة مذهلة على تطهير الأمعاء والمعدة من البكتيريا والميكروبات والديدان، ويرجع ذلك بسبب احتواء مزيج القرنفل وزيت الزيتون على مضادات الأكسدة، وتساهم في تخفيف التهاب الأمعاء وتهيج القولون. فقدان الوزن. يساعد تناول فنجان على الريق يوميا من منقوع القرنفل في الماء الدافئ والممزوج بملعقة من زيت الزيتون على إنقاص الوزن، وذلك بفضل مضادات الأكسدة الموجودة بهذا المزيج الخارق. فيساهم هذا الفنجان يوميا في رفع معدل حرق الدهون المتراكمة في الجسم، ولكن يشترط ألا يتم تحليته بالسكر الأبيض حتى لا يكتسب سعرات حرارية إضافية. وضع القرنفل تحت اللسان مفيد أم مضر؟ وضع القرنفل تحت اللسان من الطرق غير الشائعة والتي يجهل الكثير من الأشخاص فوائد هذه الحركة المذهلة للجسم، والتي تقدم للصحة العامة العديد من الفوائد بحسب الدراسات البحثية التي نشرت في عام 2022. فوضع القرنفل تحت اللسان يعمل على تعزيز صحة الجهاز الهضمي، تخفيف أعراض قرحة المعدة أو علاجها نهائيا، تنقية الكبد من السموم، ضبط نسبة السكر في الدم، وتحسين عمل هرمون الإنسولين بالجسم، تقليل فرص الإصابة بأمراض القلب، تقوية الجهاز المناعي، يغني عن استخدام الأدوية المسكنة، يخفض ضغط الدم المرتفع، يقي من الإصابة بأمراض الجهاز التنفسي مثل الربو، يحد من خطر الإصابة بالسرطان، يكافح البكتيريا الموجودة في تجويف الفم المسببة لتسوس الأسنان ورائحة النفس الكريهة ومشكلات اللثة. هذا ما يحدث لجسمك عندما تتناول القرنفل. تخفيف حدة آلام الأسنان. يستخدم القرنفل كمسكن لتخفيف حدة آلام الأسنان لدى من يعانون من تلك المشكلة المزعجة من خلال مضغه أو وضع حباته على مصدر الألم بشكل مباشر، ولكن حال استمرار الألم ينصح بزيارة الطبيب المختص لتحديد آلية العلاج المناسبة. الوقاية من السكري. يحتوي القرنفل على مركب رئيسي يسمى نيجريسين، والذي يعمل على تنظيم مستويات السكري في الدم، كما يساعد في تحسين إفراز الأنسولين ما يقلل فرص الإصابة بداء السكري. ولكن يجب على مرضى السكري استشارة الطبيب قبل تناوله لتجنب تداخل تأثيره مع الأدوية المستخدمة. تحسين صحة الجهاز الهضمي. قد تقلل بعض المركبات الموجودة في القرنفل من حدة قرحة المعدة بفعل احتوائه على زيت يزيد من سماكة مخاط المعدة، وبالتالي يحمي بطانتها من الإصابة بأي نوع من القرحات. كما أن القرنفل يعمل على تسهيل عملية الهضم والوقاية من الاضطرابات المختلفة مثل الحموضة والإمساك وغازات البطن. محاربة الالتهابات. يتميز القرنفل بقدرته على محاربة الالتهابات في الفم والحلق. تقليل الشهية. نظرا لاحتواء القرنفل على نسبة كبيرة من الألياف، فإن تناوله قد يساعد على منع الشعور بالجوع وتقليل الشهية. الوقاية من الأورام الخبيثة والسرطانية. قتل البكتيريا الموجودة في الجسم وعلى رأسها المسببة لأمراض اللثة والتي تسبب التسمم الغذائي واضطرابات الجهاز الهضمي. تحسين صحة الكبد. تخفيف أعراض قرح المعدة وعلاجها. تقليل فرص تعرض العظام للكسور والضعف. وقبل أن ننهي مقطعنا، لا يمكننا الذهاب بدون تزويدكم بأفضل وصفة صحية لمزيج القرنفل مع زيت الزيتون، والتي ينصح بها أفضل أطباء التغذية العلاجية في الوطن العربي وحول العالم، والتي توصي باستخدام حبة قرنفل منقوعة في زيت الزيتون واستخدامها كتحاميل توضع في فتحة الشرج. وهذه الطريقة فعالة في علاج الكثير من الأمراض، ومنها طرد الديدان، وعلاج التهاب البروستاتا، وعلاج العقم، وتحسين مستوى السكر في الدم، وضبط معدل ضربات القلب، ومعالجة التهابات وتشمع الكبد، وكما يعزز من مناعة الجسم. ويتم تطبيق الوصفة عن طريق أخذ حبة متوسطة من القرنفل ويتم نقعها في زيت الزيتون لفترة تزيد عن 6 ساعات حتى يصبح القرنفل ناعما وطريا ولا يقوم بجرح الجسم عند استخدامه. وتعتبر هذه الوصفة مناسبة لكافة الأعمار
وإذا كنت تواجه صعوبة في تطبيق هذه الوصفة، سوف نعرض عليكم وصفة بديلة تقدم نفس الفوائد الصحية للجسم. المكونات: 5 حبات من القرنفل، نصف فنجان من زيت الزيتون، جذر زنجبيل، عود من القرفة، كوب ماء مغلي، ملعقتي عسل نحل. طريقة التحضير: نقوم بتقطيع جذر الزنجبيل إلى مكعبات صغيرة، ومن ثم ننقع كل من حبات القرنفل وقطع الزنجبيل وأعواد القرفة في كوب الماء المغلي وتغطيته جيدا لمدة 10 دقائق، ومن ثم ننزع الغطاء ونقوم بتصفية الكوب جيدا من المكونات ونصبها في كوب فارغ مع إضافة ملعقتين من زيت الزيتون للمزيج، ومن ثم تحلية الكوب بعسل النحل حسب الرغبة، ويتم شربه دافئ مرة واحدة يوميا قبل النوم ب60 دقيقة. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.